سلام خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم اخبار المشاهير. الا كنتوا زوار جداد للقناة فما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش تبقاو ديما تواصلوا بجديد القناة. لايك للفيديو فضلا وليس امرا، وتعاليقكم بخصوص الموضوع اطلالات مشاهير المغرب يوم عيد الاضحى. فنخليكم مع الصور وخليوا لي في التعاليق اكثر اطلالة عجباتكم. شكرا على المشاهدة، الى اللقاء مع فيديو قادم ان شاء الله. الاطلاله الاولى ديال الفنانة دنيا باطمه واختها ابتسام باطمه وغزال الترك ولينا. الاطلاله الثانية ديال سعد المجرد والزوجة ديالو غيتا. الاطلاله الثالثة ديال اسماء بيوتي وبناتها سلمى وملاك وجنه. الاطلاله الرابعة ديال صديقه سعد المجرد ميمي. الاطلاله الخامسة ديال المؤثرة مريم اصواب والزوج ديالها. الاطلاله السادسة ديال الفكاهي اسامة والزوجة ديالو. عندنا ثاني اطلالة الفنان ايهاب امير. كاينه كذلك الفنانة سلمى رشيد والابن ديالها. الفنانة جيهان كيداري باللون الاحمر. الكوميدية مريم وبناتها. واخيرا ابتسام باطمه والزوج ديالها فؤاد قبيبو.